بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد لاباري كتعبر يعني ايرت فورت، يعني واحد لاباري كتعبر لا طير واش فعلا لا طير دايز ولا ما دايزش. عندنا هنا قالك بورفورمن زي اس او ايرت فورت لوب امبيدونس تيست بي اس سي تيست. هنا ها لا طير، هو هذا لا طير في هاد البريزات خضر، هاهو ايرت بار، يعني هادي هي البار، هذا هو سميتو لا طير داك البيكي ايرت بار، هو هذا شتيه بيكي دقيتيه ديال النحاس هنا، هاهو من هنا هاهو بورفورمن ان ايرت فولت لوب امبيدنس تيست يوزن ان اكسترن ايرت اورو. يعني هنا ها هو لا طير ديال لي تروا ثلاثة ديال البريزات ميزة لا طير. غتجيبو غديرو هنا فهاد سميتها فهاد لاباري ديال اللي كتعبر سميتها اللي كتعبر شي يقولوا ليه كتعبر لا طير. وهنايا غتجيب الفاز، ها هو الفاز، راه عندها ها هما دوك سميتها دايره بحال ها هما هادوك شي يقولوا ليه لاباري هادوك المسامر ديالها باش كتعبر. وهنايا شنو هو هذا النوتر الكحل، غتجيب النوتر هنا الكحل هنايا الفاز، راه عندها ها هو بلاصه الفاز. وهذا كيعبر لا طير اللي جاي من البريزات من هنا، شتيه بالخضر، هاو ايرت بار، يعني واحد البيكي ديال البار. ها النوتر البار، هذا النوتر هاو غنبداو من الاول، يعني الفاز غيجي هنا غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيعطي البريز الاول وغيعطي البريز الثاني والبريز الثالث. النوترال يعني النوتر ناقص غيجي يدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، ومن هنا غيمشي النوترال بار، يعني البورني ديال البار ديال النوتر، ومن هنا الكحل نوار، من هنا غيمشي البريز. هنا ايرت بي او يعني سميتها ايرت بار، يعني هذاك البيكي ديال النحاس ديال لا طير غيجي هنا البريز الاول والثاني والثالث. ومن هنا غتجيب هاد لاباراي، ها هي شتيها، هاد زي اس هي اللي كتعبر الجهه ديالها، كتعبر سميتها لامبيدونس، يعني كتعبر واش لا طير دايز ولا لا. والاخرى بي سي سي هي كتعبر الفاز والنوتر، يعني غتجيب هاد الخيط هذا ديال الخضر ديالها ديال هاد لاباري هادي اللي كتعبر فولت ايرت، يعني خطا واش كاين في ما بين الفاز والنوتر ولا طير واش دايز. غتجيبها هنايا، ها هو داك المسامر ديالها، غتحط هنايا هادي على لا طير، وهاد لاباري هادي ديال الفاز غتحطها على الفاز، ولاباري ديال النوتر غتحطها على النوتر الكحل. مفهوم دابا؟ وهنا عاوتاني ها هي شتا ايرت فورت لوب امبيدونس، غتجيب عاوتاني لاباري غتجيب وحده هنايا باش تيقن، وغتجيب عاوتاني ديك اللي فيها غتجيب ديال ها هي لا طير، شتيه ها المسامر ديال باش كيعبروا، تحطها على البار ديال لا طير خضر، وهادي غتحطها على الفاز واش دايز ولا ما دايزش، غيعطيك لا فاز واش كاين شي مشكل. وهنايا غتجيب النوتر غديرو هنايا مع النوتر، يعني غتعبر هذا هو الاول وغتعبر عاوتاني هذا هو الثاني. طومبورالي بريج هاد لاباري هادي يعني كتعبر واش كاين شي فورت ايرت فورت، واش كاين شي مشكل ما بين لا طير والفاز والنوتر، وكتعبر لك حتى الفاز والنوتر واش دايزين، واش هادشي يعني هو هذاك كتسمى ايرت فولت. غنعاود عاوتاني، قلنا الفاز غيدخل هنا الحمر ديجانكتور ديفيرونسيال، ومن الديجانكتور غيعطي البريز الاول بريز دو كورون، البريز الثاني هنا 220 فولت، والنوتر نوترال هاهو كحل غيدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، غيدخل النوترال بار، يعني البلاصه ديال اللي فيها النوتر. ومن هنا غيمشي النوترات كاملين ديال البريز. و ايرت
بي او يعني لاطير ميزه لاطير راهو ارت بار يعني البار ديال لاطير راهو. غنمشي للبريز الاول الثاني الثالث. غتجيب هاد لاباري هادي غتعبر النوبه الاولى من ما عبرتي غتعبر هادي ديال لاطير فيها هي المسمار ديالها غتحطو على لاطير والحمر غتحطو على الفاز هاهو والكحل ديالها غتحطو على النوتر. هنا الا كان شي مشكل ولا شي لعبه كتعطيك هي يعني فولت ارت يعني لاطير واش كاين شي مشكل في هاد لاطير واش لاطير دايز مع ما بينه وبين هاد الفاز والنوتر. هنا عاوتاني اش كدير غتشد عاوتاني هاد لاباري هادي اللي ارت فولت كتعبر كتشد هنايا المسمار ديالها كتحطو على ارت بار ديال لاطير ها هو المسمار ديالها تحطو على لاطير ميزه لاطير والاحمر يعني الفاز اللي كيعبر الفاز الاحمر المسمار غتحطو على الفاز والكحل ديالها غتحطو على الكحل ديالها. هادي دايره بحال الميتريكس ولكن ما مفهومه دابا. كان شي مشكل يعني في هاد لاطير هذا ها هو بيرفورمن ان ارت فولت يعني الا كان شي خطا في هاد لاطير هذا تيست يوزن ان اكسترنال ارت بروب هاهي كاتب لك ارت بروب غتلقاها هنا. الا كان شي مشكل في لاطير ما دايرش مزيان او يعني كاين شي مشكل هنا في هاد البريزات هادي غتبقى تعطيك السينيال غتبقى تصوني غتعرف بان راه كاين فوت هنايا. مفهوم دابا. voici l'appareil de Hertford l'appareil qui mesure faute sur la terre. Voici le phase par exemple va rentrer le phase le rouge va rentrer dans le déjecteur différentiel et va le premier prise et le deuxième prise et le troisième prise. Le neutre, le noir, va rentrer dans le déjecteur différentiel et va sur l'entrale bar. Ensuite, il va sur le premier prise et le deuxième prise et le troisième prise. Et voilà le bar, earth bar, ça veut dire la terre, le piquet de la terre. La terre va première prise, deuxième prise et la troisième prise. Cette performance a ZS, earth fault low impedance test and PAS test. Ça veut dire CZS et PSS, tu vas tester la terre si il y a une faute sur la terre. Tu vas mettre cet appareil, le verre de cet appareil va mesurer toute la terre ici et la terre dans ces trois prises. Ensuite, tu vas mettre le fil rouge de l'appareil sur les phases, les trois phases. Ensuite, tu vas mettre le fil rouge de l'appareil pour mesurer sur les trois neutres, la barre des neutres. S'il y a une faute sur earth fault, performance an earth fault low impedance testing using an earth probe. Ça veut dire s'il y a une faute sur la terre, cet appareil va sonner. Et même du coup la faute sur la terre. Ensuite, tu vas mesurer le fil vert sur la terre, le fil noir sur le neutre et le fil rouge sur le phase. S'il y a une faute, cet appareil sonne. كنتمنى هذا الفيديو يعجب الناس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi.
بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا كنت ستيفن سيجل ياك. والله صافي.